اليوم أيها الأصدقاء لدينا نموذج له قائمة تحتوي على بنود مبرمجة لإظهار رسالة. عندما نضغط على هذا البند تظهر له رسالة، ويوجد أيضا لنأخذ البند. هذا هو البند. عندما نختار أحد هذه البنود تظهر لنا رسالة أي أنك اخترت البند الفلاني. أما النموذج الآخر الموجود في هذا الدرس هو عبارة عن أزرار. عندما تختار زر معين أيضا تظهر لك النافذة، وهذه النافذة هي متشاركة مع النموذج الآخر، إنها نافذة واحدة نفس مبدأ الأسطر. لنلاحظ كيف تمت هذه البرمجة. عندما نعرض برمجة الزر الأول إنه يعرض لنا يوزر فورم الأول. يوزر فورم الأول عندما يتم عرضه يقول أنني لدي 6 أزرار، كل زر من هذه الأزرار تقول اذهب واستدعي الماكرو 4. الماكرو 4 موجود بالميديول. نلاحظ أن الماكرو 4 هي عبارة عن رسالة تقول أنني سوف هذا الزر هو للماكرو 4. فإذا الرسائل بسيطة، البرمجة الأولى هي بسيطة، أي أن أي برمجة تم تنفيذها يعرض لدينا الزر. أما البرمجة الأخرى هي عبارة عن نموذج له قائمة. عندما نختار إحدى هذه القوائم ونقول استعراض فإذا تظهر لنا رسالة وتقول أنت ضغطت الماكرو رقم 3. لنلاحظ البرمجة الموجودة في هذا الزر. إنه يعرض أسطر برمجية تقول إنني يجب أن أظهر user form 2. user form 2 عند التنفيذ يقول أن الuser form عند الإقلاع يوجد حلقة تقول I من 1 إلى 6، والليست بوكس الموجود في هذا النموذج يأخذ إضافة بنود نص زائد الرقم الموجود في الآي، وبذلك نحصل عند الإقلاع على بنود بهذه. أما عندما ننقل هذا الزر تظهر رسالة. فإذا يوجد برمجة في هذا الزر تقول أن إذا تم تحديد بند من بنود في الليست بوكس 1، أي أن الليست بوكس 1 تساوي ناقص 1، إذا كانت تساويها فإذا يجب أن تكون غير محدد أي شيء. تنفذ الرسالة أنك يجب أن تحدد إحدى البنود وتنتهي البرمجة هنا. أما إذا الليست بوك 1 الليست اندكس لا تساوي ناقص 1، إنها تم تحديد، فإذا تظهر رسالة تقول لقد تم تنفيذ الماكرو الذي هو رقم الليست بوكس. يعني الماكرو الأول هو رقمه الأول، الماكرو التالي رقمه الثاني. وبذلك ننتهي من هذه البرمجة ونكون قد درسنا موضوع عن طريق الأزرار أو عن طريق القائمة التي تساعدنا في برمجة الزر وإظهار رسائل. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد ومفيد.